السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة التوكيل. النهاردة معانا مشكلة في جهازي 10 مشكلة شحن. الجهاز مش بيحس بالشحن إطلاقا، فهنجرب مع بعض ونشوف إيه المشكلة إن شاء الله. لو احنا شايفين ما بيجيش علامة الشحن هنا في البطارية، مع حركة بسيطة في السوكت طبعا مش بتيجي العلامة. في البداية هنفك الجهاز ونجرب موصلة وبوردة شحن عشان نتأكد إن المشكلة مش في السوكت وإن المشكلة مش في الموصلة. هنوصل الجهاز. طبعا علامة الشحن ما ظهرتش زي ما احنا شايفين، علامة الشحن ما ظهرتش. هضغط على الكونفرت وهنشوف ايه اللي يحصل. علامة الشحن ظهرت، اذا الخلل عندنا في الكونفرت الرئيسي في البوردة. تمام، هشيل ايدي، ساعات العلامة تثبت وقت بسيط وبعدين تروح. ده اللي حصل معايا بعد ما غيرت بوردة الشحن واعتقدت بكده المشكلة اتحلت. هنروح مع بعض على التلسكوب واوريكم في الكونفرت ايه الخلل. الموضوع بسيط جدا وحله بسيط برضو ان شاء الله. لاحظ هنا في الكونفرت رجل التثبيت دي بتتحرك. هنلاحظ مع بعض الرجل سايبه اهي. طبعا باقي الكونفرت ثابت. رجل التثبيت الارضي اللي قصادها تمام. الرجل دي مش ارضي، تمام. دي كهربة السوكت، دي الكهرباء، دي رجل الكهرباء. لو نلاحظ ان في تراك هنا عشان تعوض منه، تمام، مفصول عن الارض بتاع البورد اهو. فهنثبت الجزء ده كويس وان شاء الله كده مشكلتنا اتحلت. يعني هو الخلل كله من المنطقه دي، ولا نغير سوكت ولا نغير موصله، وبكده ان شاء الله تكون مشكلتنا اتحلت. كده بعد ما لحمنا الكونفرت نوصل البطاريه ونجرب مع بعض الشحن. ادي علامه الشحن كده ان شاء الله مش هيعلق في الشحن تاني. هنشغل الجهاز. وبكده ان شاء الله تكون مشكلتنا اتحلت. هننتظر الجهاز يفتح ونشوف العلامه ثابته، وبعد التقفيل ان شاء الله العلامه ستظل ثابته. بس ده انا حبيت اشارككم المعلومه دي لان حصلت معايا بعد ما قفلت الجهاز وغيرت الموصله والبورده. الجهاز ما الشحن اختفى تاني وعلق. فناخد بالنا من النقطه دي لان ممكن نلف كتير وبرضه تبقى مشكله بسيطه احنا مش في معتقدنا او مش قدامنا يعني. تمام، العلامه موجوده و مهما اضغط على الكونفرت خلاص مفيش اي تأثير، مش هتعلق تاني.
كده نكون وضحنا حل مشكلة الشحن في ال A10s، وأترككم في رعاية الله إلى أن ألقاكم في فيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.